مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم بيتزا ديال المقلة، بيتزا سهلة سريعة وكتجي بحال ديال المطاعم، يعني بحال البيتزا ديال الزنقة. كنديرو جوج كيسان ديال الطحين، معلقة ديال الخميرة، شوية ديال الملحة والزيت الزيتون والماء دافي باش نجمعو العجينة. ملي نجمعوها كنخليوها تخمر، المهم عادي نخليوها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. من بعد كنقسموها على حسب يعني كل مقلة، كل واحد والمقله ديالو. يعني ممكن تقسموها الا كانت المقله كبيرة يمكن يجيكم جوج، المهم انا جاوني ثلاثة حيت مقلة moyenne. كنطلقوا العجين كما كتشوفوا يكون رقيق. من بعد كنرشوا المقله بالسميده وكنديروا العجين وكنثقبوه بالفرشيطه، نحاولوا نثقبوه كامل. ومن بعد كنديروا la sauce، يعني الصلصه ديال البيتزا. والمهم الحشوه يمكن لكم ديروها على حسب الرغبة. انا هنايا درت البصله صغيرة ومطيشه، درت شامبينيون والزيتون والطون والفرماج، الفرماج محكوك. من بعد كتضيفوا شوية ديال الملحة، شوية ديال الزعتر وشوية ديال البزار ورشه ديال زيت الزيتون ضروري باش كتعطي واحد المذاق هائل. يعني كيجي تقريبا بحال البيتزا ديال الزنقة. كنسدو عليها، نسدو على البيتزا يعني بغطاء، ضروري يكون غطاء محكم ما يكونش كيخرج منه الهواء، ونخليوها على نار مهيله اقل درجه، نخليوها مده 10 دقائق. وفي هاد الاثناء فاش تكون كطيب ما تحلوش عليها حتى تدوز 10 دقائق. وكما كتشوفوا كتجي رائعة جدا جدا، وانا كنصحكم تجربوها وهي سهلة وما كتاخذش بزاف ديال الوقت. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like للفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، واللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل جرس الاشعارات باش يوصلكم الجديد. هذه بعض وصفاتي السابقة، والسلام عليكم. like ازرق للوصفه اذا اعجبتكم، اشترك في قناتنا ليصلكم الجديد. اشتراككم في القناة يساعدنا.